وبنيته وزوينه وحميشه. هانتوما كتشوفوا راه انا ما مساليش، انا واقفة في الكوزينة ولكن مشيت نجلس عاد نعطيها وقت. شفتوا درت قطرات من الليمون الحامض وقطرات من زيت اركان اللي نقدروا نبدلوها بزيته ديال الزويتين وشوية ديال العسل. انا درت هاد المرة سنيده، واللي عنده العسل راه من الاحسن. انا بغيت ندير سنيده ياك، ونخلطو بحال هكا يا الكبيدات، وديروا الشفايف ديالكم وردوا عليا كيرطب. مشيتو تبقاو جالسين عاد تقادو عاد صافي. وانا غنقضي شغلي، من غادي نكمل غادي نغسل الفيمه ديالي، غادي توليو غزالين الكبيدات. bisous bisous كبيداتي. شتا يولي لكم بحال شكل كريمة هكا. طربوا طربوا، حيدوا عليا العكز. يا حنين، يا زوينين، يا كبنيتي زوينة.